तख्ती नंबर 14 मश्क तशदीद मع सुकून। मर्रू मीम रा ज़बर मर राव पेश रू मर्रू। रब्बी राबा ज़बर रब बाया ज़ेर बी रब्बी। मुद्दत मीम दाल पेश मुद दाल ता ज़बरदत मुद्दत। حقت حا قاف पेश حق قاف تا ज़बरقت حقت। خفت خاف زبر خف فتا زبر فت خفت. تبت تابا زبر تب باتا زبر بت تبت. تخلت تا زبر تا خالام زبر خل تخل لام تا زبر لت تخلت. قدمت قاف دال زبر قد دال ميم زبر دم قدم تا پیشتو قدمت. والصبح والصاد زبر وص صاد با پیش صب والصبح حاذر حي والصبح. والشمس ووشين زبر وش شين ميم زبر شم والشم سين زير سي والشمس. والشفع ووشين زبر وش شين فا زبر شف والشف عين زرعي والشفع. بالصبر با صاد زر بالصاد با زبر صب بالصبر را زر بالصبر. وقف بالصبر. والصيف والصاد زبر والصاد يا زبر صي والصي فازر في والصيف. والليل ولام زبر وال لام يا زبر لي واللي لام زلي والليل. والتين وتا زبر وت تا يا زيتي والتي نون زيني والتين. والزيتون ووزا زبر وزا يا زبر زي والزي تاو بيشتو نون زيني والزيتون. سجيل سنجيم زي سجيم يا زرجي سجي لام دو زلين سجيل سجين. पूरा वीडियो देखने के लिए सजेस्टेड वीडियो लिंक पर क्लिक करें।